علينا الجمعات هذه يا رب. مثل كل سنه ان شاء الله حاخذ وقتكم 10 دقائق بس. بدنا نكرم، عندنا عده موظفين كانوا مميزين خلال السنه الماضيه، فحنديهم هدايا من المصنع. وبعدين ان شاء الله تعالى حنعمل هدايا للحضور. ان شاء الله بالتوفيق للجميع. اول واحد عندنا بس اللي يسمع اسمه يجي لعندي بسرعه بالكلام. يحيى عبد الرزاق حمزه. مهندس مجدي عبد الرحمن. عبد الحفيظ حقي. آريل راموس. محمد عبد المتعال. محمود عبد الستار. محمود عبد الستار. أندي راموس. أندي راموس. مصطفى بيرهو. مصطفى بيرهو. إبراهيم ياسين. مهندس نصير. طيب بدنا من المهندس نصير حيسحب لنا رقم. $54 جوائز الحضور 54. سبعة 77 No, it's a mistake. Big number. $62 62
Asaman 62. Big number. 58 58 58 58 53 53 ما شاء الله ما شاء الله. Number 16 16 36 36 36 56, oh! Oh! Yo, it's me! I'm 56! Last gift 65! 65 65 65 65. يعطيكم العافية جميعا، إن شاء الله صحة وسلامة وكل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله.